السلام عليكم. أهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من رائد وهلا. شو شكلك مبسوط بالقعدة هون؟ والله مريحة مع هالهوايات. قوم لا ينكسر القوار، قوم. خايف علي ينكسر؟ جايبالي قوار مش لزريعة، هاد لزراعة البقر. طبعا في حلقتنا لليوم راح أشارككم كيف بدي أنقل هاي شجرة التينة، وشجرة التينة هاي من أصدقاء عزيزين علينا. طبعا بموضوع الزراعة أنا دائما مساعد، لأنه هاي من هوايات هلا المفضلة. طبعا برا هلا زرع لنا شمام، وهاي نبتة الشوكية دراجون فروت، طبعا ورود. هون بعرف هاي بندورة كنا، بصل، وفي فلفلة خضرة. وين راح؟ هاي في واحدة. طبعا زرع عنا ورود، نباتات شوكية. وهون مزروع بطيخ لسه صغار ما طلعوا. هذا زعتر بري ونعناع، وهون الحمضيات. وبرضه بالحديقة الأمامية معبيالنا إياها زريعة وورود. بعض هاي الورود بتشوفوها في شارة المقدمة تبعتنا، وبرضه معبياها ورود حوالين البيت. طبعا مش كافيها زريعة برا البيت، معبيالنا كل الغرف زريعة في قلب البيت. حولنا البيت لغابة، وبفصل الصيف تتحول لمزارع للحشرات. فأنا اليوم بس راح أكون المساعد. ايش يعني مساعد يكون زبالة يعني؟ لا، أول إشي طبعا بدنا نخزق القوار من تحت بس يفرغ المي الزايدة عنه. ايش بدنا نعمل هلا؟ بدنا نفرغ القوار من تحت هاي بالخزق. وهلا بدنا نبلش نعبي تراب فيه ان شاء الله. في نقطة مهمة قبل ما نبلش نحط تراب، بنحط احجار على محل الخزوق على اساس التراب ما يسد هاي منطقة التفريغ للمي. يسلموا. وهيك الحمد لله بنكون نقلنا شجرة التينة. طبعا كل شغل أمل فيه هلا. وبهاي الأثناء الأولاد كانوا عم بيحضروا إنهم يعملوا لنا كوكي، خلينا نشوف كيف عملوها. طيب. وهلا الأولاد راح يحكوا لنا المكونات وطريقة العمل، وبعدها أنا وهلا بنورجيكم طريقة الأكل. في المكونات هيكون كوب و3/4 طحين، ونص كوب زبدة مملحة، وكوب سكر وبيضة، معلقة سكر، بيكنج صودا، كوب شوكولات شيب. هلا قبل ما نبلش الطريقة راح نعمل بريهيت للفرن على 350 درجة فahrenheit و 175 درجة بالسلسيوس. وهلا رح نضيف الزبدة بحرارة الغرفة والسكر. كلها. وهلا رح نخلط. وهلا رح نضيف البيضة
وبعض الناس بيضيفوا فانيلا عشان يروحوا زنخة البيضة، فنحطها. وهلا راح نضيف معلقتين من الفانيلا. وهلا بدنا نرجع نخلطهم. وهلا راح نضيف البيكنج صودا والطحين وراح نخلطهم بمعلقة يعني اشي هيك، وراح نضيف الطحين. وهلا بعد ما يتشكل العجينة راح نضيف له شوكولات شيبس، كوب شوكولات شيبس، نحط نص كوب، نحط كمان أحط كمان شوي مش اوكي. وهلا راح نحط على الصينية ورق الزبدة، نفردها. وهلا راح ناخد العجينة وراح نحطهم هيك بالطبق. وانا هعملهم هيك. سويت ده لا هيك احسن. طلعوا فرطة. بعدهم عشان يكون معها مجال لما تفرد. فهلا حطينا العجينة راح نحطهم بالفرن. عم بعملها. وين بتحطهم بالنص؟ ونخليها ل 11 ل 14 minutes. يعني 11 ل 14 دقيقة. وهاي خلص. وهلا بعد ما طلعناهم من الفرن راح نخليهم يبردوا هون 5 دقايق، وبعدين ننقلهم يبردوا كمان 5 دقايق على الكولينج راك. يعني ما نقدرش ناكلها. ما شاء الله ريحتهم طلعت زاكية. فعلا بتشهي الريحة. شوف أني بدك هات نجرب هاي بردوا. ناخذ هاي. بسم الله. لا طبعا. تاكلوا بدون تمام. يا ولد زكيين. انتوا عليكم الخبيز احنا الاكل. سلم ايديكم. لا يا سلام. لا كلهم اشتغلوا كلهم. اها سلم ايديكم وعنكم كلكم. انا علي شميت الريحة واجيت اكل. لا شطور انتوا زاكيين. يسلم عليك. بعدين هاي السوفت بيت هي مزبطاها ولا شطور. برافو عليكم. الحمد لله ما اضطرينا نشتري كوكيز من المحلات. فجربوا الطريقة. واذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تعملوا سبسكرايب ولايك. وبنشوفكم على خير. سلام. سلام.